السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، نحن الآن عند جبل أحد، وهذه كلها ميدان أحد اللي وقع فيها غزوة الكبرى في سنة 3 للحجرة، واستشهد فيه حوالي 70 من المسلمين، وفيهم كبار الصحابة، منهم حمزة ابن أبي طالب رضي الله عنه ومصعب بن عمير. فهذه ميدان أحد وهذا جبل أحد. فالآن نحن في جولة في ميدان أحد. وهذه في جنبكم هذه جبل أحد اللي قال النبي صلى الله عليه وسلم فيه جبل يحبنا ونحبه.